ضربنا السعودية واحتلينا الخفجي. طبعا هذا الكلام اللي يروجون إليه حاليا بالإعلام، ولكن هل ضربنا السعودية؟ الجواب نعم، ضربنا السعودية، ولكن السؤال ماذا ضربنا في السعودية؟ الجواب ضربنا القواعد العسكرية الأمريكية اللي تحشدت على أرض السعودية لأجل إخراج الجيش العراقي من الكويت. ولم تطلق، انتبه، لم تطلق رصاصة واحدة من جانبنا العراقي تجاه السعودية إلا بعد ما انطلقت طائرات الشبح الأمريكية وصارت تقصف العراق من شماله إلى جنوبه، فبعدها ردينا وضربنا القواعد الموجودة في السعودية. أما مسألة احتلال الخفجي فهذه أغبى كذبة سمعتها بما يخص هذا الموضوع. يعني نظامنا الوطني لو في باله يحتل الخفجي أو يحتل السعودية كما يقول البعض، كان من البداية توجهنا لهذا الشيء، بدل ما ندخل الكويت ندخل السعودية أو الخفجي، أو ما كان انتظرنا ال34